بطاروبة. بطاروبة واسماعيلة لسه ياما نشوف كمان. ده الغرابة مريشة سودة على صوته والخدان. على صوته في الخرابة والفساد غطى الودان. خلوا بينا الدنيا غابة والسمك هو الختان. السمك زي الغلابة يحلموا بأكل الحمام. والحمام ويا الديابة يرفعوه وقت السلام. والسلام كان في الطبيلة يجيبونا بالكلام. جابوا أمشي ويا طوبة قتلوا جوانا اليمام. والولاد ماسكين كتوبة يكتبوا قصة غرام. والغرام لبلادنا واجب والمحبة مش كلام. والكلام لو يبقى بارد يبقى أحسن لك تنام. من زمان والقصة قالت البشر دول مش تمام. مهما عاشوا في المهالك زيهم زي النعام. والنعامة جايبة بيضة شكلها زي الرخام. والرخام يشهد علينا لما قالوا بتوع كلام. لما طلعوا في أرض سينا وكملوها بالجولان. لما قتلوا الرقص فينا والزيتون ويا الحمام. وابني كان قاعد يغني وابني كان قاعد يغني موتوه كان لسه خان. نفس دورك يا مدينة نفس دورك يا مدينة وأشوفك في المنام. وافتكر مهبطنا بينا لما صلى في المقام. قالوا فيك الله أكبر والرسول كان الإمام. والكلام جالك يكبر لأجل ما يهم السلام. والشعار جواك يكبر بالزيتون ويا الحمام. لما يوم بالغيب عنا يبقى حنا مش تمام. نبقى بنغار ضميرنا أو بنمشي في الحرام. أو بنمشي في الحرام. لما يجي يشوف ولادنا يسألونا من اللي خان. من اللي هدم قلب مبنى. من اللي غير في المكان. من اللي بدأ بالحبابنا. من اللي قسم في السودان. الإجابة هتبقى صعبة للي عايش من زمان. للي عامل نفسه قدوة رغم خيبة الامتحان. اختلافنا كان ما بيننا من اللي يحكم في المكان. مش مهم بلادنا تغرق أو ياخدها الأمريكان. اختلفنا في كل حاجة واتقابلنا على الريادة. مين هيشرب قهوة سادة ومين هيحكم بالميزان. اتفقنا في الخلاف واختلفنا في الختان. واتفقنا في كل حتة يبقى جوانا الشيطان. بطلونا واسمعونا لسه يا منتوب كمان.